شحال درتي؟ ها؟ اش ما كيديروش بنات الناس وبنات الاصل؟ خالتي، الله يرحم باك، هادشي بيني وبين راجلي. الا ما كنتش غتدخلي بخيط ابيض غير سكتي، الله يرحم بها الوالدين. طوال لك اللسان وليتي تقولي لي سكتي، وليتي كتسكتيني. علاش كنحس بك كتفرحي ملي كندبز انا وراجلي؟ علاش؟ واش انا عدوتك؟ علاش ما كتحملينيش؟ ياك انا مرا بحالي بحالك. علاش ما تجيش من صفي غير مرة واحدة في حياتك؟ علاش؟ au moins تحاولي غير تفهميني. ما عمرك بغيتي تفهمي ليا، انت اللي فهميني انا. واش انا ما عنديش الحق ندافع على ولدي ونجي من جيتو؟ ولدك ما درت ليه والو يا خالتي، بالعكس درت فيه غير الخير. نخدم برا ونخدم في الدار ونجي نضرب تماره والتصبين والتجفاف، وعمره ما قال لي حتى شي كلمة زوينه، عمره ما كساني، عمره ما عطاني cadeau، عمره ما جاب لي حتى نص حلوه. ولدك انت فشتي وانا صابره عليها خالتي. ايوا، لجمي لسانك وعرفي اش كتخرجي مع فمك، ايوي. مزيان تبغي ولدك اخالتي، كنا عندنا ولادنا وكنا كنبغيوهم، ولكن انا راه ماشي ضرتك، انا راه مرت ولدك اخالتي. يمكن لي يبغيني ويبغيك حتى انت ويحترمنا بجوج ويبغينا بجوج. انت المشكل ديالك في حياتك، وغادي نقولها لك في وجهك، هو انك تعقدتي من راجلك، تعقدتي منه وبغيتي تعوضي داك النقص في ولدك. ياك كنتي ديما تتشكي منه، ياك ديما كتقولي راجلك ما خلى ما دار معاك. علاش مربيه ولدك باش يولي بحال؟ علاش كتحرشيه باش ينتقم مني انا؟ علاش بغيتي تنتقمي مني وانا ما دايرة لولدك غير الخير؟ علاش كنتهلا فيه وكنفشو وكنتقبل منه اي حاجة ويغوت عليا ونصبر وندير كلشي على قبلو؟ علاش ما تعتبرنيش بحال بنتك خالتي؟ علاش؟ واش ما نستاهلش انا حتى انا اللي يضحك ليا في وجهي؟ انا قبل التماره كلها اللي كنضرب على قبلكم كاملين.